السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن نبدأ، نود التنويه أن ما سنعرضه في هذه القصة ليس تجسيداً حقيقياً لأشخاص بعينهم، ولا نقصد به تشبيهاً أو تمثيل أحد من الصالحين، وإنما هو طرح تقريبي بأسلوب قصصي يساعد على الفهم ويقرب المعاني إلى القلوب. نسأل الله أن يجعل فيه النفع والتذكير. ليست كل الأيام سواء، فهناك أيام تكتب فيها مصائر، أيام تمر على الناس عابرة، وأيام تغير كل شيء، وكانوا هم يعرفون ذلك جيداً، لذلك لم يكونوا يستقبلونها كغيرها، بل كانوا ينتظرونها وكأنها فرصة أخيرة. إنها العشر الأوائل من ذي الحجة، أيام قليلة في العدد، عظيمة في الأثر. كان هناك شاب يعيش بين الناس، لا هو من أهل الفساد ولا هو من أهل الصلاح الكامل، يعيش يومه كما يأتي، ينشغل بالدنيا ويؤجل التغيير، يقول في نفسه دائما: سأبدأ، ولكن ليس الآن. وفي يوم سمع رجلا يقول: لقد دخلت العشر، فشدوا رحال قلوبكم. توقف الشاب وتعجب: أي رحال هذه التي تشد للقلب؟ وأي أيام هذه التي تغير الناس؟ فسأل: من هؤلاء الذين يتغيرون في أيام قليلة؟ فقيل له: هم الذين عرفوا قدرها، هم الذين رأوا ما لا نرى. ثم ذكر له رجل كان إذا دخلت هذه الأيام تغير وجهه، واشتد خوفه، وزادت عبادته. إنه الحسن البصري، كان الليل عنده مختلفاً، يقوم فيه طويلاً، يبكي وكأن قلبه يتكلم، يرفع يديه ويقول: يا رب، إنك تعلم سري وعلانيتي، فاقبل معذرتي. لم يكن بكاؤه ضعفاً، بل كان خوفاً من ألا يقبل العمل رغم كثرة العمل. وكان يقول: يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. سمع الشاب هذه الكلمات فتأثر، لكنه لم يتغير بعد. كان قلبه يتحرك، لكنه لا يزال متردداً. ثم سمع عن رجل آخر لا يعرفه أحد، لا يذكر في المجالس، ولا يشار إليه بالبناء، لكنه عند الله عظيم. إنه أويس القرني، كان يعيش بسيطاً، لا مال، لا جاه، لا شهرة، لكنه كان يملك شيئاً أعظم: قلباً صادقاً. كان إذا دخلت العشر صام نهارها، وقام ليلها، ودعا ربه في الخفاء. وبينما هو في عبادته تناديه أمه، فيترك كل شيء ويذهب إليها. لم يقل بعد قليل، لم يقل أنا في عبادة، بل علم أن هذا هو الطريق. رآه الشاب وتعجب: كيف يترك العبادة ليخدم أمه؟ فقيل له: هذا عند الله أعظم. هنا بدأ قلبه يتغير. ثم سمع عن رجل ثالث، عالم ثابت لا تغره الدنيا. إنه سعيد بن المسيب، كان يجلس في المسجد يعلم الناس ويربي القلوب. جاءه رجل يعرض عليه الدنيا، مال،
مكانه، حياة سهلة. فنظر إليه وقال: ما عند الله خير وأبقى. اختار ما لا يرى وترك ما يرى. هنا وقف الشاب مع نفسه لأول مرة بصدق، وسألها: ماذا تريدين حقا؟ مرت الأيام، يوم بعد يوم، وهو يحاول، يصلي أكثر، يذكر الله، يبتعد عن الغفلة، لكنه كان يصارع نفسه، يسقط ثم يقوم، حتى جاء اليوم العظيم، يوم عرفة. اليوم الذي لا يشبه غيره، اليوم الذي تفتح فيه الأبواب وترفع فيه الدعوات. كان الحسن يبكي، وكان أويس يدعو في الخفاء، وكان سعيد يعلم الناس الخير، وكان الشاب يقف لا يدري ماذا يقول، ثم رفع يديه لأول مرة بصدق وقال: يا رب، لقد ضيعت كثيرا، ولكنني جئت الآن، فلا تردني. وسكت، ثم بكى. لم يكن بكاء ضعف، بل كان بداية. مرت لحظات، لكنها غيرت عمرا كاملا. انتهت الأيام، لكنها لم تنتهي في قلبه. عاد لنفس المكان، نفس الحياة، لكن ليس نفس الإنسان. أصبح أقرب، أهدأ، أصدق. لم تتغير الدنيا، لكن قلبه هو الذي تغير. أدرك أخيرا أن تلك الأيام لم تكن عابرة، بل كانت فرصة ليولد من جديد. وهكذا كانوا لا يرون 10 أياما، بل يرونها حياة كاملة. فمن عرف قدرها ربح، ومن غفل عنها خسر. فاختر قبل أن تمضي الأيام ولا تعود. اللهم تقبل منا هذه الأيام المباركة. اللهم اغفر لنا ما مضى من تقصيرنا. اللهم اجعلنا ممن أدركوا فضل هذه الأيام ففازوا. اللهم لا تجعلنا من الغافلين عنها. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اللهم اجعل لنا في هذه الأيام دعوة لا ترد. اللهم ارزقنا توبة نصوحا لا نعود بعدها أبدا. اللهم أصلح قلوبنا. اللهم اهد نفوسنا. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا بر الوالدين. اللهم اجعلنا من البارين بهم أحياء وأمواتا. اللهم اجعل يوم عرفة شاهدا لنا لا علينا. اللهم اكتب لنا فيه القبول والمغفرة. اللهم لا تخرجنا من هذه الأيام إلا وقد غفرت لنا. اللهم ارض عنا. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الذين نظرت إليهم فرحمتهم. ولا تنسونا من صالح دعائكم.